المزمور 112. هللويا. سعدات الراجل اللي متقي الرب وكيبغي بزاف الوصيات ديالو. تركتو غتكون قوية في الأرض، حيت الجيل د الناس المزيانين غيتبارك. الغنى والخير غيكونوا معمرين دارو، والتقوى ديالو غتبقى على الدوام. كيضوي بحال الضو في الظلام على الناس المزيانين وعلى كل واحد حنين ورحيم وعادل. سعدات الراجل اللي كيرحم وكيسلف الناس وكيدير الخدمة ديالو بالمعقول. اللي متقي الله عمره ما غيتزعزع، وديما الناس غيتفكروه. ما كيخافش من الخبار الخايبة، وقلبه ثابت وعلى الرب كيتوكل. قلبه متشجع وما كيخافش، وفي الاخر غيشوف اشنو غيجرى لعديانو. كيفرق بالسخاوة وكيعطي للمساكين. المحنة ديالو كتبقى على الدوام، وبالعز راسو مرفوع. المشرار كيغضب ملي كيشوف هاد الشي، كيغز سنانو وحسو كيتقطع، وداك الشي اللي بغاه عمره ما غيكون.